السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم عاوتاني كانت عندي زيارة في ايكيا ديال زناتو، وجيت بغيت نشارك معكم هذا الفيديو، نتمنى باش ينال الاعجاب ديالكم. هنا كاينين هاد الحويجات القدام، ايكيا كتعاود فيهم البيع بثمن منخفض، ماشي بحال كيف كيتباعوا في الاول. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم في الفيديو اللي كان قبل، صراحة اللي خطاكم عليا عجبني الحال بزاف، تفاعلتوا معايا، ونتمنى ان شاء الله ديما نكون معكم في الجديد، وديما يكونوا واحد الفيديوهات اللي غادي يعاونوكم وينفعوكم، ومهم تفرجوا فيهم، ونتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. هنايا جيت نشوف هاد الحويجات اللي كاينين في كيتيا، الصراحة زوينين، وحتى الاثمنه في كيف ما قلت لكم الاصدقاء ديالي، الاثمنه في المتناول، وكاينين شي حويجات يقدروا يعجبوا بحال هكا النساء ديال الكوزينة، شي حوايج كيكونوا بساطين، قريعات ولا بواطات ديال العطريه ولا دوك الساشيات. المهم كاينين شي حوايج اللي غادي يكونوا زوينين بحال هاد البانيوات اللي دايرين لهم 14 درهم. عطا الله شي حوايج اللي زوينين غادي ينفعوكم. بقاو معايا في الفيديو من الاول حتى الاخر باش ان شاء الله يعجبكم الحال. ما تنسونيش من شي j'aime، شي commentaire زوين اللي خطاكم عليا. انا رجعت عندكم عاوتاني هنايا. بالنسبة للاثاث اللي كيكون قديم ديال كيتيا، يعني ماشي قديم بزاف، كيكون بحال هكا مقشر شوية ولا فيه شي défaut ولا شي حاجة، كيهبطوا ليه هما الثمن وكيحطوه في هذيك البلاصة اللي كيكونوا ناقصين مع فيها الفلوس. يعني بحال هكا الانسان فاش يكون كيدور في كيتيا يحاول يضرب هنايا دويره، راه كيكونوا شي حويجات بحال يعني كتكون هاوته زوينة الصراحة. بيني وبينكم كتلقاي شي حويجات يكونوا زوينين. شحال من خطر انا كنطيح في شي بواطات، واحد المرة كاع كانوا واحد البرارد محكوكين غير شوية، تا هما كانوا مطيحين فيهم في الثمن. يعني كاين ما يتشاف، خاصك تدور وتقلب غتلقى داكشي اللي بغيتي. حتى الا ما شريتيش المهم تكون ضربتي دويره مع راسك، كما كنقولوا اللي ما شريت نزه. وهكا غادي يعجبكم الحال. انا عزيز عليا الصراحة، يعني واخا ما نكونش غادي ناخذ نكون كندور، عزيز عليا نبقى نقلب ونعرف ونمشي نسوال. ايوا هادشي اللي كاين، ان شاء الله يا ربي يعجبكم الحال معايا. وبالنسبة اللي بغى يعرف فين كاينه هاد البلاصة فين كيديروا هداك الشيء اللي كيكون شوية ناقصين منه الثمن، راه كاين في الباب ديال principal، يعني راه مع الدخلة كتمي غادا نيشان وكدوري على اليد اليمين ديالك، راه كيكونوا دايرين هاد اللعيبات هادو اللي كيكونوا ناقصين منهم الثمن. كتدخلي كتقلبي على خاطرك، يعني حتى الا ما شريتيش من داكشي اللي دايرين ليه هو الثمن غالي، راه كتلقاي هادشي اللي مهبطين ليه الثمن وكتبقاي تقلبي على خاطرك. تقدري تطيحي في شي حوايج كيعجبوك تستافدي منهم في الدار ديالك، يعني شحال من حاجة تبغيها وتلقايها وتبغي تستافدي منها. صراحة كاينين حويجات زوينين حتى انا جبتهم عندي نيت للدار، استفدت منهم بزاف. بالنسبة للكوزينه ولا بحال هكا كانوا دايرين داك النهار واحد les horaires خاصين شوية. هاد la caisse صراحة عجباتني، خاصني غير شي محل ان شاء الله يا ربي. ايوا عندك لاله بحال هاد الطاوه، شوفي كي دايرة يا اختي، ثقيلة الشيع زوينة وغارقه، ثقيلة وغارقه الصراحة عجباتني هذه من السينة حتى هي. وكاينين بزاف واش لا ما يتشاف الصراحة، كاين التريات، كاينين البولات، كاينين بلاكارات، ماريوات، كاينين دوك البواطات كيف ما قلت لكم، يعني كاينين بزاف، كاينين الفراشات، كاينين هاد المضارب، ناموسيات، كاينين لالا هادوك les rideaux ديال اش كيقولوا لهم بحال الخاميات، كاينين هاد les tapis تا هما في الالوان وعلى العبارات اللي بغيتي. كاينين شوفي يا اختي هادشي بالنسبة لي عند الدراري الصغار، شوفوا يا اختي ناري زعما راه قلت لكم كاين ما يدار والله العظيم. هادي زعما كاين la cuisine، ايوا انت لالا عندك فين طيبي. راه شوفي شتي الا دخلتي كاع الا ما كنتيش غادي تشري وتبغي تضربي غير دويره والله العظيم تيعجبك الحال. راه كما قلت لكم غتمشي نيشان على الباب ديال principal راه غادي تلقايها، دور على يديك اليمين راه غادي تلقايها. ولا لا يخطيكم عليا، ونتمنى عاوتاني تفاعلوا معايا في هذا الفيديو هذا كيف ما تفاعلتوا معايا في الفيديو اللي كان قبل. شكرا لكم بزاف وكنبغيكم. هاتي اختي على الماريوات وعلى البلاكارات، يلا اللي باغا تجهز راسها مرحبا. كنبغيكم بزاف ولا لا يخطيكم.